سلام، اليوم ندير لكم عرس بلا عرس بالملابس التقليدية الجزائرية وملابس الشاوي من عند ساره. راح نحط لكم جميع المعلومات على ساره اللي يحب يشري من عندها، سواء في الجزائر او خارج الجزائر، في جميع انحاء العالم، مش الوطن برك، في جميع انحاء العالم وفي الجزائر في كل الولايات. راح نحط لكم انستغرام تاعها. شوفوا هذا لبستني الشاوي كي كنت في الجزائر، وصلني وصولوني ثاني ملابس اخرى راح نزيد نصورها لكم. هدايا جاني يهبل، تحبوا تبيعوه لكم بالاكسسوار ولا بلا اكسسوار. Bon، راح تلقاو عند الخياطة ساره اشياء جميلة جدا، ماشي غير الشاوي، كاين القبيلي، الشاوي، العاصمي، كلش تلقاوه عندها. دوكا نخليكم تشوفوا الفيديو الباقي بلا ما نزعجكم. Bye bye.